أزازكا يا كوران وبجاية كيما راكم تشوفوا. صباح الخير وعلى سلامتكم، وإن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كيما راكم تشوفوا طريق طويلة وعريضة، اليوم صبحنا الله الله عندنا طريق. أنا رايحين عاد كار جاية في بجاية، عندنا واحد لابابراس نخرجوهم، وقلت والله غير راهي نصور لكم الطريق الزينة الشابة الهايلة الحنونة، تشوفوها معايا وتفرحوا كيما فرحت أنا. كيما راكم تشوفوا هنا رانا في الدخله تاع ياكوران نورمالمون. شوفوا داك الزين، شوفوا داك الشجور، شوفوا داك البهار، الله الله. حنا اللي عايشين في لا كابيتال نشتاقوا هكا لا فيرديون، نشتاقوا الشجور، نشتاقوا لا ناتور. كي نخرجوا برك نشوفوا هكذا سا نو في انورميمون بليزير. دونك واش نقول لكم، سيتي اون ثيرابي، سيتي فريمون اون ثيرابي. كي نخرج هكذا ولا هكذايا، نخرج برك من لا كابيتال، ça me repose le moral ونريّح. وكي شغل رحت عند psychologue فوالا، كي شغل رحت عند psychologue. دونك كيما كتشوفوا راني في الدخلة تاع ياكوران، وراني مع خالتي العزيزة لويزة، جبتها معايا كركرتها معايا، قلت لها تجي معايا وتونسيني، وجات ما حشمتنيش يعطيها الصحة. دونك كيما كتشوفوا جوست عند كيما يبداو هكا لي فيراج، يبداو هادو اللي يبيعوا الماعن، اللي يبيعوا الجباب، اللي يبيعوا الدوزان هكا تراديسيونيل. وشوفوا كل ما ندوزو منا لازم نشرو عفايس، الا ماشي عفسه عفايس. حنا كتشوفوا النساء نحبوا بزاف الماعن، ونحبوا هاد لي تروك هادوك تراديسيونيل و وكل ما ندوزو منا لازم نشرو عفايس. وشنو كاين واحد الحاجة ننبّهكم يعني فيها، باسكو أنا صرات لي شِفت واحد لي مول هادوك اللي يدخلوا الفور تاع الفلان، هادوك اللي في الماغون. يعني أنا j'ai fait attention، قُلت لا غير نقول لكم، أنا هادوك لقيتهم في حيدرة. واش تقولوا حيدرة، الغلا يشحّط، لقيتهم في حيدرة يديروا 10,000 الواحد. لتما كي ساومتهم قال لي يديروا 17,000. قُلت له للواحد، قال لي 17,000. قُلت له: «سي با نورمال.» قُلت له: «في حيدرة راهي ب10,000.» واش قال لي؟ قال لي: «حنا نجيو نشريو من عندكم في ألجي.» أربعوا فهموا نتوما. مي بصح on peut pas s'en empêcher نشرو حاجة. أنا هاد المرة شوفوا الله الله ديك القليلة شحال شابة هادي اللي عنده فيلا، الله الله يحطها عند الدخلة ولا. كيما قلت لكم هنايا واش شريت، شوفوا الله الله واش كاين، تحيري واش تشري واش تخلي. هنا كان عندي خاصني ان سيرفيس، هو توجور يخيب تكسر لك حاجه، يتكسر لك طبسي، يتكسر لك عفسه، يعيب لك هذاك السيرفيس. دونك انا هاد المره شريت واحد السيرفيس في الغوج، في البوردو حنون هايل. وشريت من كل طبسي، قولي باش نشريو 6 قيس السيرفيس، شريت 7 على بالي بيتكسر واحد. وكيما كان الحال انا لحقت لداري وحليت هذاك السيرفيس ولقيت طبسي مكسر، قلت هي مزيه اللي جبت 7. فوالا شريت ان سيرفيس في هذا الموديل، فوالا في الكغونا طوب حنون، كاش نهار كي نحط فيه كاش عفيسه نطيب فيها، راني نحطه لكم وتشوفوه. دونك كيما راكم تشوفوا يا توجور دو نوفو، كاين كل يوم كل ما ندوز نلقى يعني حاجه جديده وحاجه سيده ويخدم اون ديريكت. قلت لكم يا توجور دي بيل شوز. بيان سور انايا طبيعتي من بكري وين نروح جامي نشري المره الاولى، ندوز كامل هذوك لي ماغازا يا خويا، ندور بعقلي، نشوف نساوم، نشوف لي كاليتي، نشوف لي بخي، نشوف. صدقوني من حانوت لحانوت اون غروند ديفيرونس دو بخي، تلقاو اون ديفيرونس تاع 30,000 في الطبسيل الواحد، يا سبحان الله. من حانوت لحانوت، واحد قالنا 18,000، الآخر قالنا 25,000، الآخر قالنا 30,000 لو ميم طبسي. دونك يا خليك الصوالح الأخرين، الصوالح لا غارنيتور يفو توجور تسقسيو على لي بخي، وتسقسيو في المغازان هذا والزاوج والثالث وتشفاو باش تعاودوا تشرو من الموان شير. دونك أنا عند الأولاني شفتو كيما قريت مع الأول، عنده دخلت شفت وقلت له أنا لازم راح نقرا هذه هي. قُلتها له ديريكت في وجهه، قُلت له: «شوف ندور كامل على هاد لي ماغازان ونساوم كامل لي بخي ونشوف وين يعجبني موان شار.» قال لي: «هويا عندك الحق.» وكيما كان الحال شوفوا ساومتهم كامل، عاودت رجعت ليه هو الأول، باسكو هو اللي كان لو موان شير، وهو اللي قال لي نساعدك. ألوغ شريت عنده عنده اللي عاودت وليت سي سا سي كوم سا، هدا هو لو كوميرس. يفو اتيري لو كليون، ولازم تهبط في السومه باش تبيع ان بو دو تو. فينالمون شرينا عنده شرينا عنده 2 سيرفيس، شريت واحد ليا وواحد خالتي. شريت عفايس دي غارنيتور، شرينا فوالا ساعدنا شرينا عليه سي سا سي كوم سا. بيان سور كيما كنتو تشوفوا والله الله نيم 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 قنينات الله الله.
الجمل كيما يقولوا الجمل كاين كلش، كاين كلش. هي في الحقيقة كيما قُلت لكم أنا جيت عندي كوارث يعني نخرّجهم، c'était de la paperasse mais vraiment، vraiment من الأول كنت على بالي بلي حنرتاح، حنreposer، راح نشلل عويناتي، راح نعمّر القرع، شوفوا لها القرودة ça fait vraiment plaisir. قُلت لها لخالتي: "أوه لا، لا، لو كان واحد يخطف واحد يسرقه." قالت لي: "لا قدرتِ تحكميه." eh ben je savais pas ما باش بلي يجرو. vraiment il faut changer. شوفوا حنا رانا قُلت لكم في la nature plutôt في la capitale نشتاقوا la nature، نحبوا نشوفوا la nature et ça nous repose vraiment ça nous repose. le silence هذاك يريبوزينا مي تاني ما نحملوش بزاف يعني أنا le silence بزاف ما نحملوش، نقدر نسيبورتيه نهار يومين 3 أيام plafond 3 jours نتهوّل كي البحر، نعاود نحب الهرج تاع la capitale mais c'est beau هاكا تشوفي الشجور، تشوفي la verdure، تشوفي الخضر، تشوفي la nature. Vraiment c'était top du top، il faut changer. ولادي bien sûr اللي يقراو يقراو، واللي في لاكراش في لاكراش، ويعني خليتهم يعني عطناش يخرجوا يروحوا عند لا نوريس يفطروا يعاودوا يرجعوا، يعني بروغراميت لهم لا جورني تاعهم باش ناخد une journée pour moi quand même. on a besoin نخرجوا وحدنا بلا ولادنا يا الحبيبة. لا بريسيون لا بريسيون لا بريسيون مع لي زونفون لا بريسيون. لازم الواحد من داك يهرب، اللي يقدر يهرب غير يهرب ما يشوفش كاع موراه. الا قدرتوا تخرجوا وحدكم بلا ولادكم ما تخرجوش مورا، ما تخرجوش بليتو موراكم باسكو فوزالي فو غوبوزي المورال. ما تدوهمش ما تكركروهمش وين تروحوا يعيوكم، تدوهم الحمام يصادفوكم، تدوهم الغابه يصادفوكم. سي بيان دو سورتير هكذا وحدك تاع تيت مع وحده حبيبه، مع وحده فاميلتك، مع وحده عزيزه تغوبوز لو مورال. تريحي روحك يا الحبيبة، غير الخدمة الخدمة الخدمة. La pression la pression la pression. Donc on a besoin d'un moment de détente, d'un moment de réflexion pourquoi pas. ونشوفوا la nature نتمتعوا بها. قلت لكم الله الله c'était un plaisir. أيا هاد الخطرة كيما قلت لكم في الآلي، أنا شوفوا في الآلي كنت حابة نروح على بويرة ونعاود نرجع على بويرة. مي خالتي قالت لي نروحو منا على تيزي والزوازاز، كاع قلت حنا ما نحبش لي دودان طلعت هبطت نحب ديريكت. أيا غلبتني الراي في الآلي عشينا. لقينا شوية لا كومبريمون شوية لي دودان. قلت لها شوفي امبوسيبل باش تقولي لي نعاود نرجع منا امبوسيبل، ميسيون امبوسيبل. أنا ماشي منين نروح منين نعاود نولي. رحت منا وي داكور جو سوي داكور افيك توا مي جو ريفيان باغ بويرة. دونك عاودت رجعت على لوطوغوت تاع بويرة اي سيتي ان ديليس. هنا كيما راكم تشوفوا الله الله واش نقول لكم واش نحكي لكم. كي تشوفوا تعقلوا الجنة اللي كنت فيها، تعقلوا الجنة وهذاك الهواء. واش نقول لكم هذاك الهدوء، هذاك لو بليزير. التعب فرانشمون والله ما تعبت يعني ملي ديماري تاع 8 وانا نسوق. ملي خرجت من داري جوستومون غير دخلوا داري يقراو 8 موان كاع 7 8 موان كاع خرجت من داري ديماريت. شوفوا أنا كي نمشي نحب نمشي بالعقل. سي فغي كو عندي شغل مانيش رايحة حواسة، مي نحب تاني جون بروفيت، نحب نحوس نمشي بالعقل. يا خويا ندور كل دورة نحبس، هذا توت، هذا قهوة، هذا ساندويتش، هذا أتاي، هذا كاوكاو، هذه هي الخرجة ولا كيفاه. ولا نروح نجري فليشة رايحة فليشة تما ما حوس ما والو. دونك اون ايتي دوسمون رحنا بالعقل ورجعنا بالعقل. لو كان نشوفوا في الغوتور أنا كي لحقت لداري يعني لوطوغوت هي يعني نزيد لها شوية واحد 3 4 كيلو باش نلحقها لدارها. أنا كي لحقت لوطوغوت على داري كانت موان 3 مينوت، كانت يعني 7 و57 دقيقة، يعني قعدوا لي 3 مينوت. عافاك حرقتها دخلتها الحومة ديالها وخرجت قلت لها نخرج برك على الباراج باسكو عندها قدام دارها باراج. إلا خرجت منه برك قبل 8 سي بون. لو غاست نعرف كيفاش نخرج لوطوغوت ديفياسيون ما كاش باراج، ندخل حومتين ديفياسيون بين لي فيلا وراني لحقت لداري. يعني نعرف منين نهرب من سكيفي. هنايا ليكيب راني في الروتور، هنا راني في الروتور راني خارجة على ماما ولادي يعيش ويشوفوا الجبل بالله الله على ولادي يعيش. on va prendre un café. تم خرجنا لوطوروت. شوفوا هنا كانت شويه 6 ابري ديجا راه الغروب على كل حال. شوفوا لوطوروت كانت فارغه حتى فريمون خفنا. قلت لها هذه لوطوروت تاع ليساغريسيون يدك مشي نهربوا منها الا كريساونا كيفاش ندير. قلت لها انا شويه تاع خلعه نبانيكي شويه تاع خلعه. الوغ حرقناها وعطيناها والسانكيام انا سي تري غار وين نديرها. درت السانكيام على كل حال في خاطر الخلعه
وخرجنا يعني غير لحقنا هكا شوية نقولوا لا كاع عمر بدات يعني تمشي شوية حركة، بداو الكراس يبانوا على عضلة الكوراج. كيما قلت لكم سيتي اون بيل جورني، اون مانيفيك، اون سبلونديد جورني. جوزتها مع خالتي غير الضحك والطوايش في الطريق. on a décompressé que أنا هي تاني يعني خلّت الدراري خلّت ولادها يعني مع بنتها، ورحنا عطيناها وجوزنا une belle journée وأنا قسّمتها معاكم، ورانا في الretour وعاودنا رجعنا رُحنا ولينا بالسلامة الحمد لله. سوقوا بالعقل، أنا ما نديرش la vitesse غير كي كانت الطريق هكداك فارغة. c'était un énorme plaisir، إن شاء الله كي نضحك شطرة منا ولا منا نزيد نصوركم ونصور لكم وتشوفوا معايا وتقاسموا معايا. إن شاء الله الفيديو تاع اليوم تكون عجبتكم ونحط لكم شوية على خواطركم، واللي حاب يخرج معايا نديه با بروبليم قولوا لي برك. تهلاو في رواحتكم، نتلاقاو إن شاء الله في لا بروشين فيديو. تشاو تشاو.